دما زحول كريستيان بقدس يوحنس أفورقي استتصحفت زحول كريستيان بقدس يوحنس أفورقي بزعوا دحنة كالوت زي قدسة زحول كريستيان ترايو دخنت مخنيات كهونة كاي خيلن ندخنت كم مخنيات اندحر تتقيم خلو اتخلت سنتيم او ساتن زودقات سويتي كساسي تخاب كي تخون لقاس ونجل معرف إسران حدن فود حدا نبيت رسون ذكره ورق كونه برور يبلين قبرها وريات معرف سلسته فود شدشتا باولس ون انتخنا ازيو زدخنت الزنابرو نعلت مجيو زي ركو زوز حكي زي بطمي كودو زوعل عقل قالوا زنابرا أو حورة سو بزوح كورات زي وهابكا نوع سب مخانكا أون برهانكا نخيترئي كم معنك أفي أي تقررو نساتهم ون كاو نعقات سراويت زتولدو نعقات سوات يمنيرم تمرتي زي باللي ون أيتول نساتهم ون زي تمهارو جواتات سوات يمنيرم قبرها وريات معرف الوعته فود 10 سلسة من والاتون أو تحتي بارنات زلخا ويون كاوغيتا خازا هدمكا جزء قبوخا كام مقوار زعنك قطعكا ما نميلن إنس هموس ون كاميينيرو قدس باولس كن ناو كمي زبالة خوري كم زحاريون وعلى باولس ون أنسوكا أبزي محقوفيه سلو ونجل أو كدانكا خوينو مأنتي هاقلقلني نرأسي كترفو مدالخو نيرا فيليبوس معرف حدا فود 10 سلسة بموال اسكع مزمس كرلو خنا دعنا مسأنون مخنياتا يخون كان تيموتيوس حمام زمالالسو بتعنا زشجر أقلقالي زناورا نزي ونيو اتي هاوريا داقيم سلاخ ودخان سلاتي زمالالسا كازولو حمامنسي هديت وين دأنبر ما يتراح ايتستا زبالو قدماي تيموتيوس معرف 5 فود 10 سلسة كل ساو عجامو اندحر فتيمو كل كاو قربتون بزعيون كرباح يخيل نتن فرزي بلن أوام اسكت أمتو جزفتي طبقات نوحتي لمزعتين جن حرشان تزهلونا كم تعينت محزنا انتهي تغمنا نتريت راي انت زي خوينسي انت روح يهب كاو كم تعينت جزيف جنكا ولا حمت فرزي بلو قرب أولعين قهرو رومان يولز أنبا أركز بزعوا كزارسهم تراي زحاسو سوات لكع كمتم فرزي ولهم أيوام يوم ولا حنت تغمية ولومن قدي أمون أو حاو تدور يوم كقاصلو يوم ولا كابزي أم عينت سواتسي اتو ما قراوي حشو قربسي بوحود سلال يخونكا قزاون تسرحلو اتن دناقلون كمزي نبرا ولا ونساتن دناقل سنة سرعات زلون مقوللاتن تحتاتن انت نورا نوالا حدا اي تغمان سلازي ون او حاوي تهدرويا ماتيس ونجل معرف 25 فودا حدا اتوم نخرستوس زي مقوون كمون يوم زي مقوون كمو يوم اوز حدا نقر كنستوعلي قباء نساتن بوالا حدا حتياتا يتفردان بزمت ديو ولا سبحسس وي بقالوت ولق او حاتيات يتخصصان كوينو غنا نخالوت روحا زي هوانيرن نواتاتن بدل نخالوت زي تقما منوارن ترايو اتي مخليتو زحب اون كماتاتن تماساسال عجار خيبو كل هيوتو ولا حنتي ابراي اينورن غنا نخالوت زتقم هيوت اي حزن ماتيوس ونجل معرف 25 فود 15 كميلو كمزي عينت سو كريستيان كبهالي خيل مواخيتي مسحروج لويسكا مسحاوسكايو موليسو نتبحوق حاف اندحر دازي بلو نزي نجر مواخيتي كنولو نخيل دا اجاناخ ابغزا غيرنايو نتي جاناخ ابغزا غيرنايو نتي غزا بطعم جانا اندحراناي زي ماليو نزي نجر جاناخ نولو نخيل دا نخالوت ناو كريستنا كعدم فاتيمو كبيديو ايتبل مخنياتو كريستيان اندحر
ኮይንካ ንኻልኦት ናብ ክርስትና ክትዕድም ባህርያዊ እዩ። ከምቲ ሓደ ነገር ባህርያዊ ጣዋያቱ ክርኢ ልሙድ ዝኾነ ንስኻ እውን ክርስቲያን እንድሕር ኮይንካ ባህርያዊ ልማዳትካ ከተንጸባርቕ ግድን እዩ። እግዚአብሔር ኣይንጽረፎ ንእግዚአብሔር ኣይንጽረፎ ፀሓይ ብርሃን ክትህብ ኣይትኽእልን እያ እምበል ንኣምላኽ ምጽራፍ እዩ። ንክርስቲያን እውን ሰናይ ነገር ክገብር ኣይኽእልን እዩ ምባል ንዕኡ ነቲ ልዑል ሓሳቡ ምግባር እዩ። ካብ ሓደ ክርስቲያን ብርሃኑ ክበርህ ኣይኽእልን እዩ ምባል ንፀሓይ ብርሃናን ሙቐታን ክትህብ ኣይትኽእልን እያ ምባል ይቐልል። ካብ ከምዚ ምባል ብርሃን ክጽልምት ይቐልል። ፍጹም ክኸውን ኣይክእልን ኣይትበለኒ። ብንጹሩ ፍጹም ክኸውን እዩ ደኣ በሉኒ። ንኣምላኽ ኣይነዋርዶ ንሕና ነቲ ናትና ህይወት በቲ ቅኑዕ መንገዲ እንድሕር መሪሕናን ህይወትና ኣብታ ቅንዕቲ መንገዲ ከም እትመላለስ እንድሕር ጌርናን ሽዑ ካልኦት እውን ክስሕቡና እዮም። ምክንያቱ እዚ ባህርያዊ ውፅኢትን ኣድላይን እዩ። ከምቲ ብርሃን ናይ ሓንቲ ፋኑስ ክንኽውሎ ዘይከኣል ብርሃን ናይ ሓደ ክርስቲያን እውን ከተሓዎ ፈጺማ ይከኣልን። ግዲ ኣልዎ ኣይኮነን ኣይኹን ግዲ ኣልዎ ኣይንኹን። ስነ ምግባር ዘለና ንጹሃት ክርስቲያናት እንድሕር ኮይንና ንገዛእ ርእስና ንኻልኦት ክንረብሕ ኢና። ብተመሳሳሊ እውን ምግባር ክፉእ ዝመልአና እንድሕር ኮይንና ውጽኢቱ ድርብ እዩ። እቲ ሃሰያ ቅድም ንገዛእ ርእስና ቀጺሉ እውን ነቲ ጉድኣት ዝወረዶም ሰባት ካብ ካሊእ ሰብ ብዙሕ ጉድኣትን መከራን ዝወረዶ ሰብ እንድሕር ሃልዩ ንኽፉእ ብኽፉእ ዘይኮነሲ ብሰናይ ይመልሶ። ምክንያቱ ልዕሊ እዚ ዝዓቢ ትምህርቲ የለን። ኣየናይ ቃላት ኣየናይ ስብከት እዩ ነዚ ግብሪ ከመዓራርዩ ዝኽእል? ኣየናይ በዝሒ መከራ እዩ ነዚ ግብሪ ከጥፎ ዝኽእል? እምበኣር ንሕና ነዚ ነገር ነስተውዕሎ እሞ ብስነ ምግባር ዝተሃነጽና ንኾን። ምክንያቱ ብዘይ ሰናይ ግብሪ ድሕነት የለን እሞ። ኣብዚ ህይወት እዚ ብሰናይ ግብሪ ተመሪሕና ንነብር እንድሕር ዳናይ ሃሊን ኮይንና ዳሓረብታ ትመጽእ ህይወት ድማ ሰናይ ዓሲ ክንቕበል ኢና። ብጸጋን ብምሕረትን ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ መድሓኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ምስ ኣቦናን መንፈስ ቅዱስን ክብርን ምስጋናን ውዳሴን ኣምልኾን ኩሉ ሰዓን ዘለዓለም ንዕኡ ይኹን ኣሜን ኣሜን። ናይ ኣቦና ቅዱስ ዮሃንስ ኣፈወርቂ በረኸት ረድኤት ጽንዓት ምስ ኩላትና ህዝቢ ክርስቲያን ይኹን።